السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم الأستاذ كريم إيكونوميست في الفيديو الجديد، فيديو رقم 7 بارتي 7 من سلسلة شروحات المادة ديال الأناليز فينونسيير الخاصة بالسمستر 4. إن شاء الله في هذا الفيديو هذا غنشوف واحد البارتي جديدة في الكور، هي لاناليز باغ لي غاسيو. نشوفوا لي غاسيو اللي كاينين بالنسبة للبيلون فينونسي، كيفاش ندير اناليز باغ لي غاسيو. أول حاجة شنو كنعنيو بالغاسيو؟ لو غاسيو هو انديكاتور فينونسيير، يعني واحد الانديكاتور فينونسيير اللي من خلاله كنقدر انني نعرف واحد الطبيعه ولا ندير واحد الاناليز واحد لا ماس باغ اكزومبل. دونك لو راسيو هو واحد لو رابور اونتر دو ماس. دونك غنبداو بالنوع الاول ديال لي راسيو اللي كاينين. اول حاجه لي راسيو دو ليكيديتي. الراسيو دو ليكيديتي يعني هادوك لي زانديكاتور اللي نقدروا بهم اناليزي نحلل السيوله ديال لونتربريز. دونك اول حاجه عندنا تروا ديال انواع ديال لي راسيو ديال ليكيديتي. كاين راسيو ديال ليكيديتي جينيرال اللي هو ستوك زائد كريون زائد تريزوري مقسوم على لا ديت ا كور تيرم. بالنسبه للديت ا كور تيرم راه كندخلوا من معاهم تريزوري باسيف. لي ديت ا كور تيرم كندخلوا معاهم تريزوري باسيف. دونك هو ستوك زائد الكريون زائد تريزوري مقسوم على لي ديت ا كور تيرم. اللي قلنا ديت ا كور تيرم موال لي ديت ا كور تيرم هي الباسيف سيركيلون زائد le trésorier passif. Aussi كاين الراسيو دو ليكيديتي انترميديير ولا ريسترينت. دونك اللي كيساوي الكريون زائد تريزوري مقسوم على الديت ا كور تيرم، تا هو كندخلوا فيه الديت ا كور تيرم كندخلوا فيه باسيف سيركيلون وكندخلوا فيه تريزوري باسيف. اونفان راسيو دو ليكيديتي ايميديات اللي هو تريزوري يعني تريزوري اكتيف مقسوم على ديت ا كور تيرم اللي هو تريزوري الباسيف سيركيلو قلنا وتريزوري باسيف. دونك غنشوفوا كل واحد نشرحوا ونشوفوا لي كومونتير اللي كنديروا فيه. اول حاجه نبداو بالغاسيو دي ليكيديتي جينيرال. الغاسيو دي ليكيديتي جينيرال قلنا هو لو ستوك زائد الكريون زائد تريزوري مقسوم على لي ديت ا كور تيرم اللي هو باسيف سيركيلون زائد تريزوري باسيف. دونك شنو كيعني هاد لو غاسيو هذا ديال ليكيديتي جينيرال؟ كيعني لارجون ديسپونيبل، يعني لارجون ديسپونيبل هما لي تريزوري، داكشي اللي عندنا في التريزوري، بليس لارجون اتوندي دي كريونس، يعني ديك الفلوس اللي كنتظروا من لي كريونس انهم يخلصونا، بليس لارجون ايموبيليزي دون تو سي ستوك، يعني لارجون ايموبيليزي يعني حتى لي ستوك راه كيتمثلوا ليكيديتي. La trésorerie est une liquidité, disponibilité. Les créances, liquidité. Aussi le stock est une liquidité. يعني هادشي كلهم هاد لاكيديتي هاد لارجون اللي كنتظروا من لارجون اللي عندنا في التريزوري والارجون اللي كنتظروا من لي كريونس والارجون اللي كنتظروا من الستوك. واش سيفيتيل ا فينونسي لا توتاليتي دي ديت ا كور تيرم؟ واش هاد الفلوس اللي عندنا ديسپونيبيليتي يعني هادشي اللي متوفر عندنا في لا بنك ولا كيس زائد لارجون اللي كنتظروا من لي كليون لي كريونس زائد لارجون اللي كنتظروا من لي ستوك اللي ممكن اننا نبيعوا ونستافدوا منهم، واش هادشي كلشي المجموع ديالهم واش قادرين اننا نفينونسي بها لي ديت اكور تيم؟ واش قادرين انني نخلص بها هذوك لي ديت اكور تيم اللي هما لي ديت ديال الباسيف سيركيلون ولي ديت اللي كاينين في التريزوري باسيف؟ الا كان وي يعني الا لقينا كبر من 100% هذاك داك لوطو هاد الغاسيو حسبنا لقينا اكثر من 100%، يعني راه وي. Si oui, entreprise capable de régler ses dettes, يعني أن l'entreprise قادرة أن تخلص هاد لي ديت à court terme, mais nécessite de surveiller crédit client, crédit fournisseur et délai de rotation des stocks. mais هي خاصها ضروري كانت وي يعني لقينا شي اكثر من فيه انا قادره ان نتخلص هاد لي ديت بهاد ليكيديتي جينيرال اللي عندها، ولكن خاصها تسيرفيي ديك لي يعني كيفاش انها تقول هذوك اللي كيان يخلصوها، لان هاد ليكيديتي هي لي كريونس راه ماشي ساهل باش تشد ليكيديتي، خاصك تمشي عند لي كليون ويقول لك تقول لهم اجوا خلصوني باش تقدر تخلص. دونك خصنا كيفاش نقدروا نسيرفيي هاد الكريدي كليون الكريدي فورنيسور اوسي هاد الكريدي دو كور تيرم، كيفاش انني نقدر نسيرفيي هاد الكريدي دو فورنيسور. اونفان لو ديلي دو روتاسيون دي ستوك، يعني هذاك لو ديلي باش كيبقى عندنا هاد لو ستوك هذا. شوفوا ايضا دابا لا راسيو دو ليكيديتي انترميديير. لا راسيو دو ليكيديتي انترميديير هو الكريون زائد تريزوري على لي ديت ا كور تيرم. دونك شنو كيعني هذا؟ كاين عندنا غير لي كريونس تريزوري، يعني لارجون ديسپونيبل هما لي تريزوري بليس لارجون اتوندي دي كريونس، يعني زدنا حيدنا الستوك خلينا غير لي كريونس، يعني دوك الفلوس اللي متوفرين عندنا في التريزوري زائد داكشي اللي كننتظروا من لي كريونس انهم داكشي اللي كنتسالوا للناس لي كليون ديالنا واش قادرين ان نخلصوا بهم لا توتاليتي دي ديت ا كور تيرم. سي وي الا كان وي
يعني أن l'entreprise راه solvable، يعني l'entreprise كتعني أنها solvable à court terme، يعني أنها قادرة أن تخلص لي ديت ديالها à court terme، mais nécessité سيرفيي كريدي كليون اي كريدي فورنيسور، ولكن خاصها عن كيفاش تتعامل مع هاد لي كريدي دو كليون وكريدي دو فورنيسور، يعني كيفاش تنيغوسي هاد لي كريدي هادو. اخر حاجه هما لي غاسيو دي ليكيديتي ايميديات اللي هو تاع التريزوري على لي ديت اكور تيرم. اش كايني هذا؟ كايني لارجون ديسپونيبل، يعني داكشي اللي متوفر عندنا في التريزوري سيفيتيل افينونسي لا توتاليتي دي تيت اكور تيرم. داكشي اللي متوفر حاليا عندنا في لا بانك ولا لا كيس اللي في التريزوري، واش قادرين نخلصوا به لي ديت اكور تيرم؟ سي وي لي تيير سون ساتيسفي. الا كانت وي راه هادوك اللي الناس اللي كيتسالونا راه سون ساتيسفي، لان السيوله كاينه باش نخلصوهم في البلاصه. يعني ان كاين واحد لو بايمون اسيغي، يعني كاين واحد لو بايمون اللي هي متوقع، يعني متاكدين اننا نخلصوهم. وي او موفي جيستيون دو لا تريزور، وممكن ان تكون موفي جيستيون دو لا تريزور، لان كاين الفلوس موجودين بزاف في لا تريزوري وقادرين ان نخلصوا بهم لي ديت اكور كلشي، راه ستي موفي جيستيون دو لا تريزوري، يعني ان هذاك لانتربريز ما كتعاملش مزيان مع التريزوري. ملي كيكون الفلوس بزاف متوفره في لا تريزوري، يعني راه كاين شي حاجه ماشي هي هذيك لا جيستيون ديال لا تريزوري، ماشي هي هذيك. دونك دابا نشوفوا لي راسيو دو لا رونتابيليتي، لا رونتابيليتي دو لونتربريز. لي راسيو دو لا رونتابيليتي، لا رونتابيليتي دو لونتربريز كيفاش كنحسبوها؟ هاد لو راسيو هذا هو ريزلتا دو لونتربريز، يعني الريزلتا نت ديال لونتربريز على لي كابيتال بروب، على لا سوم ديال لي كابيتال بروب. شنو كيعني هاد لو راسيو هذا؟ ميزور لو تو دو روندمون دو كابيتال انفيستي او ري انفيستي، يعني كنقص به هذاك لو تو دو روندمون، هذيك يعني هذيك المردوديه ديال راس المال اللي كنستثمروه، يعني هادوك لي كابيتال بروب اللي كنستثمروا شنو هما لو روندمون ديالهم مقارنه بالريزلتا اللي كنشدو، يعني الريزلتا اللي كنربحوا في هادو ليكزيرسيس كنقارنوها مع لي كابيتال بروب اللي استثمرنا. دونك كنعرفوا هذاك شنو هو داك لو روندمون ديال لو كابيتال. مثلا تلاقينا واحد 50%، هاد 50% ان داك الكابيتال اللي كنستثمروه كيعطيني 50% ديال الربح. سو راسيو اي انتريسون pour les actionnaires puisque les informe sur la rentabilité de l'entreprise sur le plan financier. هاد لو راسيو راه تري امبورطون، مهم بزاف، باسكو هاد لي زاكسيونير كنعرفوا ان لي كابيتال بروبر هما لي ريسورس ديال لي زاكسيونير ديال لونتربريز. باغ اكزومبل ديال لونتربريز صفه عامه، لان اي حاجه في لي كابيتال راه كتكون ديال لونتربريز واللي اسوسي ديالها. دونك هاد لو راسيو هذا ملي كيتحسب راه كيعطي الصوره على لي زاكسيونير، على لا رونتابيليتي، ديك المردوديه، على البيرفورمانس ديال لونتربريز فيما يخص الجانب المالي. دابا نشوفوا لو راسيو دوتونومي فينونسيير، يعني هذوك لو راسيو ديال لوتونومي فينونسيير. واش هاد لونتربريز عندها واحد لوتونومي، واحد الاستقلال ذاتي ماليا؟ دونك لوتونومي فينونسيير هو لي كابيتال بروب على الفينونسمون بيرمانون. كنشدوا لي كابيتال بروب كنقسمهم على الفينونسمون بيرمانون، توتال ديال الفينونسمون بيرمانون اللي هو الكابيتال بروب زائد ديت ا لون تيرم. يعني هذا الغاسيو هذا كنشوفوا شنو هو النسبه اللي كيمثل لي كابيتال بروب من لي فينونسمون بيرمانون. دونك دوا اتر اكثر من 50%، يعني خصو يكون كبر من 50%، يعني كبر من 0.5. Plus on se rapproche de ce seuil, plus l'entreprise aura des difficultés pour recevoir de nouveaux crédits. يعني كلما كنقربوا من هاد لا سو ديال 50%، كلما كيكون لونتربريز عندها صعوبه انها تشد دي نوفو كريدي. دونك هذا هو لوتونومي فينونسيير. دونك هاد لوتونومي فينونسيير باش نقولوا لونتربريز عندها واحد لوتونومي فينونسيير، راه خاص هاد لو غاسيو يخرج لنا كبر من 50%. الا خرج لنا كبر اقل من 50% راه لونتربريز ما عندهاش اوتونومي فينونسيير. دونك اوسي كيتحسب لي كابيتال بروب على الباسيف توتال، هذه طريقه اخرى باش نحسبوا لوتونومي فينونسيير. دونك سو راسيو ميزور لا بار دو ريسورس propre à l'entreprise dans la totalité des ressources de l'entreprise. يعني كيشوف لينا شنو كيمثل هذوك لي ريسورس بروبر ديال لونتربريز، دوك لي كابيتال بروبر لانهم ديال لونتربريز لي سوسيتي ديالها، شنو كيمثل من التوتال ديال لي ريسورس بالنسبه لي ريسورس ديال لونتربريز، يعني من التوتال ديال الباسيف. دونك نشوفوا دابا ابري لي راسيو دونديتمون. لي راسيو دونديتمون اللي عندهم علاقه بالمديونيه، كنعرفوا شنو هي الطبيعه ديال المديونيه لونتربريز. دونك هو اول غاسيو هو لي كابيتال بروب على لي ديت ا لون تيرم، لي كابيتال بروب على لي ديت ا لون تيرم. Donc ce ratio est très important pour la détermination de la capacité de remboursement de l'entreprise. Elle doit être en principe supérieur à 1. يعني هاد لو راسيو هذا خصو يكون كبر من واحد، يعني
باش يكون كبر من واحد خص لي كابيتو بروبر يكونوا اكبر من لي ديت ا لون تيرم. دونك هاد لو راسيو هذا تري امبورطون. علاش؟ لانه كيحدد لي شنو هو هذيك لا كاباسيتي، القدره ديال لونتربريز انها ترومبورسي هاد لي ديت، ترومبورسي هاد لي ديت. Donc ce ratio est très important pour la détermination de la capacité de remboursement de l'entreprise. يعني واش القدره ديال l'entreprise انها ترومبورسي هاد لي ديت هادو. اوسي كان عندنا راسيو اخر هو كنشدو لي ديت ا لون تيرم كنزيدوهم بلي ديت ا كور تيرم. بالنسبه لي ديت ا كور تيرم راه كندخلو فيهم حتى التريزوري باسيف، تنقسموهم على التوتال ديال الباسيف. دونك سو راسيو ميزور لو بوا دو لونديتمون دو لا ستركتور دي باسيف. هذا لو راسيو هذا كيقيس لي شنو هو ديك الكتله، يعني شنو هو داك الفوليوم، الحجم ديال لونديتمون ديال المديونيه في الستركتور ديال لو باسيف كلها. يعني كنشوفوا شنو هو الحجم ديال هادوك، لان الباسيف شنو هما لي ريسورس. يعني كنشوفوا شنو هو هذا الحجم ديال لي ريسورس ديال الديون في لي ريسورس اللي ديال لونتربريز بصفه عامه، الديون ان كور تيرم والديون ا لون تيرم. اوسي كان عندنا راسيو اخر هو اللي ديت نشدو اللي ديت ا لون تيرم كنقسموهم على توتال دو باسيف. سو راسيو ميزور لا بار دو لونديتمون ا لون تيرم دو لو ريسورس دو لونتربريز. من هذا لو راسيو هذا كنشوفوا شنو هو داك الجزء ديال المديونيه، الديون ديال لون تيرم اللي ديت ا لون تيرم في لي ريسورس دو لونتربريز. يعني كنشوفوا الحجم ديال هاد الديون ا لون تيرم بالنسبه لي ريسورس ديال لونتربريز بصفه عامه. اوسي عندنا راسيو اخر هو اللي ديت ا كور تيرم على توتال دو باسيف. اللي ديت ا كور تيرم على توتال دو باسيف. سو راسيو ميزور لا بار دو لونديتمون ا كور تيرم دون لي ريسورس دو لونتربريز. هاد الراسيو كيقيس ليا داك الحجم ديال المديونيه ديال الكور تيرم في المجموع ديال لي ريسورس ديال هذوك المصادر ديال لونتربريز هادو. دونك هادو هما لي راسيو اللي عندنا. ان شاء الله في الفيديو المقبل غندير لكم واحد ليتود دو كا دو بيلون فينونسي، غنخدموا البيلون فينونسي، نديروا لو ريتريتمون لو كلاسمون ديال البيلون، نديروا البيلون فينونسي ونحسبوا لي غروندور هذوك لي زاغريغا و لي غروندور ديكيليبر فينونسي، الفورولمون فونكسيونيل، بوزون دو فورولمون تريزور نيت، ونديروا واحد الاناليز باغ لي راسيو، نديروا واحد ايتود دو كا جميع الحوايج اللي شفنا حتى الان في البيلون فينونسي. ان شاء الله هذا يكون في الفيديو المقبل. هنا عاد نخلي لكم هاد ليكزرسيس هذا باش تشوفوه. ها هو نقلوه، ديروا بوز ونقلوه. اوسي كاين لي زانفورماسيون نخدموا بهم هما هادو، هما لي كيسيون. حتى هو هنا ديروا لي بوز وكتبوه، وان شاء الله في الفيديو المقبل انا غادي ندير لكم الكوريكسيون ديال هاد الايتيد دوكا. نتمنى انكم فهمتوا هاد الاكسبليكاسيون هادي. كان معكم الاستاذ كريم ايكونوميست، والى اللقاء في فيديو مقبل ان شاء الله. ان شاء الله باذن الله تعالى في اقرب وقت ممكن باذن الله، والى اللقاء.